المتسابق التالي اسمه محمد بن عطاء، وموضوعه حين تكلم باكستان فإن صوتها يسمع في غزة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي خلق الإنسان وكرمه وجعل الحرية تاجا فوق رأسه، والصلاة والسلام على من جاء بالهدى والرحمة فحرر العقول من ظلمات الجهل والعبودية. أيها الإخوة الكرام، إن لكل إنسان حقا أن يعيش حرا كريما، فالحرية ليست ترفا ولا هدية تمنح، بل هي كالماء والهوى لا يستغنى عنها. انظروا إلى الطيور كيف تصبح في فضاء الله طليقة، لا تملك القصور ولا الكنوز، لكنها تملك الحرية فأصبحت أغنى من الملوك. كذلك الأمم إذا سلبت حريتها صارت جثة بلا روح، وإن عاشت في ظلالها نبضت فيها الحياة وتعالت فيها رايات العزة والكرامة. أيها الأحبة، نحن اليوم في باكستان ننعم بنور الاستقلال بعد أن ارتوت أرضنا بدماء الشهداء، وبعد أن خط الأبطال بمداد العزم صفحات الحرية. لكن هل كل الشعوب تنعم بما ننعم به؟ كلا، ففي زاوية أخرى من هذا العالم هناك جراح مفتوحة، هناك قلب ينزف، هناك غزة الجرح النازف والكرامة الحية. غزة يا إخوتي ليست مجرد مدينة، إنها قلعة الإيمان، إنها سطر البطولة في كتاب الأمة، إنها الأرض التي تحت وطاءة الاحتلال، لكنها ترفض الركوع والخضوع. البيوت هناك في غزة، البيوت تتهاوى تحت القصف، لكن القلوب تعلو باليقين. الأطفال تولد على أصوات المدافع، ويكبرون على أنشودة الصمود، ويعرفون مذ نعومة أظفارهم أن دماءهم أغلى من كل كنوز الأرض. تخيلوا معي في الوقت الذي نحتفل نحن هنا بعيد الاستقلال، هناك أم في غزة تبحث عن بقايا حياة تحت ركام بيتها، هناك أب يحمل طفلا جريحا بين يديه، هناك شاب يودع أمه وهو يعلم أنه لن يعود إلا شهيدا. ومع ذلك ومع كل هذا الألم غزة لا تنكسر، غزة لا تستسلم، غزة تقول للعالم: قد تقتلون أجسادنا لكنكم لن تقتلوا أرواحنا، قد تقتلون أجسادنا لكنكم لن تقتلوا أرواحنا، قد تهدمون بيوتنا لكنكم لن تهدموا عزائمنا، قد تهدمون بيوتنا لكنكم لن تهدموا عزائمنا، قد تحاصروننا لكنكم لن تحاصروا سماءنا وأحلامنا. أيها الأحبة، في الوقت الذي نحتفل هنا بعيد الاستقلال، غزة اليوم تكتب بدمائها أروع فصول البطولة. غزة
اليوم تكتب بدمائها أروع فصول البطولة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد الواحد إذا اشتكى عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. اللهم انصر إخواننا في غزة، اللهم ثبت أقدامهم، اللهم قو عزائمهم وكن لهم وليا ونصيرا. اللهم احفظ باكستان وأدم عليها الأمن والحرية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.